السلام عليكم إخواني وأخواتي، مرحبا بكم في قناة التجارة. الآن أهلا بكم في سلسلة جديدة، سلسلة يوميات الدولار والأورو. إذن سنتكلم كل يوم عن وضعية الدولار أمام الأورو. اليوم نلاحظ في المبيان بأن الدولار يمثل 0 تقريبا 92. يبدو أن الدولار في حالة نزول، يبدو أن الدولار هناك تدني للدولار. إذا نلاحظ في خلال 3 أشهر كانت هناك تذبذبات في صعود وهبوط بالنسبة للدولار والأورو، ولكن بالنسبة اليوم يبدو أن هذا الأسبوع الأخير يبدو أن الدولار في حالة نزول وتدني. وما هي تنبؤاتكم؟ ماذا تقولون؟ هل الدولار الذي سيصعد أم الأورو في المستقبل؟ أنا أتنبأ بأن الدولار سيكون في تدني والأورو سيصعد، وأن الأسهم النفط سوف تنزل، سوف تكون في نزول وهبوط ثاني. لماذا هذا التنبؤ؟ إذن سوف أترككم تروا هذا الفيديو. Dans cette forêt de tubes est en train de naître le carburant de demain. On y reproduit en 48 heures ce que la nature a mis des dizaines de millions d'années à faire, fabriquer du pétrole. Ce sont des cultures de microalgues extrêmement concentrées. On le récupère directement via un pipeline de la cimenterie voisine. Gavées de gaz carbonique, les algues se multiplient. Ce super concentré végétal sera ensuite filtré pour en retirer l'eau et les oméga 3. Puis la pâte obtenue sera transformée par craquage à haute température et haute pression en pétrole artificiel. وكما ترون بأننا نلاحظ بأن هناك أبحاث علمية وتجارب قامت بإنتاج، هناك إنتاج لنفط جديد، نفط بيولوجي بعملية ريسيكلاج، يعني بعملية تدوير غاز ثاني أكسيد الكربون الذي تنتجه الأشجار، تنتج الغابات، قاموا بعملية سانتيز، يعني عملية تكوين النفط وانطلاقا بالماء والأوميغا 3 والسي2. تم تكوين النفط، ونفط بجودة عالية ومردودية جديدة، وهذه تعتبر ضربة للدول العربية وضربة للدولار. وهناك أيضا خبر آخر سيؤكد بأن الدولار سيكون في حالة تدني. المفاجأة هو أن الصين قررت بأن تقوم بتوحيد عملتها، وإن قامت بذلك وقامت بتوحيد عملتها، هذه ضربة جديدة وضربة قاضية للدولار وضربة كذلك للدولار. إذا الدولار سيكون في حالة تدني. إذا أوصي بالنسبة للناس الذين يتضاربون في الأموال ابتعدوا عن الدولار. الدولار أنا أقول في نزول، في تدني. إذا في تعليقاتكم قولوا لي هل توافقون الرأي؟ إن كنتم توافقون الرأي نعم، إن كنتم لا توافقونني الرأي قولوا لماذا. لماذا يبدو لكم أن الدولار سيكون هناك صعود؟ وبالنسبة للأسهم أنا أقول بأن سهم النفط سينزل إلى الأرض. أسهم النفط العربية ستنزل تكون في تدني تام وسوف تنزل إلى الأرض. إذن ما قولكم أنتم؟ أنا أقول ابتعدوا من الأسهم النفط. إذن أنا في انتظار آرائكم وتشجيعاتكم ولايكاتكم، وشكرا وبارك الله فيكم. وغدا وستكون هذه سلسلة يوميا، دائما سأتكلم عن الدولار وعن الأورو وعن الوضعيات الاقتصادية وعن الأسهم إن شاء الله وبعون الله. وشكرا على تتبعكم، وأتمنى أن أكون عند حسن ظنكم خفيفة عليكم. السلام عليكم إخواني وأخواتي، مرحبا بكم في قناة التجارة. الآن أهلا بكم في سلسلة جديدة، سلسلة يوميات الدولار والأورو. إذن سنتكلم كل يوم عن وضعية الدولار أمام الأورو. اليوم نلاحظ في المبيان بأن الدولار يمثل 0 تقريبا 92. يبدو أن الدولار في حالة نزول،
يبدو أن الدولار هناك تدني للدولار. إذا نلاحظ في خلال 3 أشهر كانت هناك تذبذبات في صعود وهبوط بالنسبة للدولار والأورو، ولكن بالنسبة اليوم يبدو أن هذا الأسبوع الأخير يبدو أن الدولار في حالة نزول وتدني. وما هي تنبؤاتكم؟ ماذا تقولون؟ هل الدولار الذي سيصعد أم الأورو في المستقبل؟ أنا أتنبأ بأن الدولار سيكون في تدني والأورو سيصعد، وأن الأسهم النفط سوف تنزل، سوف تكون في نزول وهبوط ثاني. لماذا هذا التنبؤ؟ إذن سوف أترككم تروا هذا الفيديو. وكما ترون بأننا نلاحظ بأن هناك أبحاث علمية وتجارب قامت بإنتاج، هناك إنتاج لنفط جديد، نفط بيولوجي بعملية ريسيكلاج، يعني بعملية تدوير غاز ثاني أكسيد الكربون الذي تنتجه الأشجار، تنتجه الغابات، قاموا بعملية سانتيز، يعني عملية تكوين النفط وانطلاقا بالماء والأوميغا 3 والسي2، تم تكوين النفط ونفط جودة عالية ومردودية جديدة، وهذه تعتبر ضربة للدول العربية وضربة للدولار. وهناك أيضا خبر آخر سيؤكد بأن الدولار سيكون في حالة تدني. المفاجأة هو أن الصين قررت بأن تقوم بتوحيد عملتها، وإن قامت بذلك وقامت بتوحيد عملتها هذه ضربة جديدة وضربة قاضية للدولار وضربة كذلك للدولار. إذا الدولار سيكون في حالة تدني. إذا أوصي بالنسبة للناس الذين يتضاربون في الأموال ابتعدوا عن الدولار. الدولار أنا أقول في نزول، في تدني. إذا في تعليقاتكم قولوا لي هل توافقون الرأي؟ إن كنتم توافقون الرأي نعم، إن كنتم لا توافقونني الرأي قولوا لماذا. لماذا يبدو لكم أن الدولار سيكون هناك صعود؟ وبالنسبة للأسهم أنا أقول بأن سهم النفط سينزل إلى الأرض، أسهم النفط العربية ستنزل تكون في تدني ثام وسوف تنزل إلى الأرض. إذا ما قولكم أنتم؟ أنا أقول ابتعدوا من الأسهم النفط. إذا أنا في انتظار آرائكم وتشجيعاتكم ولايكاتكم، وشكرا وبارك الله فيكم. وغدا ستكون هذه سلسلة يوميا، فأنا سأتكلم عن الدولار وعن الأورو وعن الوضعيات الاقتصادية وعن الأسهم إن شاء الله وبعون الله. وشكرا على تتبعكم، وأتمنى أن أكون عند حسن ظنكم خفيفة عليكم.